Bon، السلام عليكم. بغيت نحط التجربة تاعي مع الفيزا باش الناس اللي تبعك تستفيد، على خاطر انا استفدت من les vidéos اللي حطيتهم كيما هاك. اول حاجة نبغي نقولها انه ما يهضروش كي يبغوا يديروا حاجة ويتوكلوا على ربي. انا في كل ورقة كنت نحطها كنت نتوكل على ربي، وتاني كنت نسقسي على اي ورقة نديرها، نسقسي malgré تبان تافهة mais نسقسي. انا salariée، fiche de paie 5 millions، درت dossier normal، passeport، photocopie، une photo، formulaire، extrait de naissance رجعوها لي، و compte CCP درت تاع 9 mois، على خاطر درت تاع عيطت لك وقلت لك بين ندير غير تاع 3 mois نخلص espèces، صافي كنت كل شهر نحط في ال compte تاعي. عيطت لك قلت لك ندير تاع 3 mois، قلت لي لا، à part من 6 mois طلعي. صافي زدت صبرت، قلت انا صابره صابره، نزيد نصبر 6 mois. صبت روحي صابره 9 mois، قلت ندير 9 mois. خليت فيه 10 مليون، كنت نصرف دراهمي normal وخلي خلي غير 200، 500 مليون حتى تلايموا لي 10 مليون. Compte euro ما درتش chiffrant، درت 2000، 2225، والباقي attestation travail، titre congé، affiliation و billet، assurance، وال réservation d'hôtel درتها confirmée. كنت chaque jour ندخل نشوف الا confirmée ولا لا. ودرت عند agence، قال لي ديريها عند 800 اورو، قلت له لا، انا ما درت بالنصيحة تاعك، parce que قبل ما ندفع فت كاع les vidéos تاعك، كاع فت عليهم وكاع سمعت النصائح تاعك. قلت ما واحد هما عندهم ما يكروش ب800 وحنا نديرو ب800. قلت له maximum دير لي تاع 30 اورو لليله. صافي طاحت لي هذيك هي، درت une semaine وال formulaire صرتو معمرها plein de fautes، عاودتها وحدي. دخلت عندك la chaîne، شفت كيفاش يعمروا formulaire وعمرتها وحدي، والحمد لله عطاوني شهر في الشهر l'assurance de voyage de 3 mois و les fiches de paie. درت 3 fiches de paie originales و plus copie، داو عليا كلشي original. و la date تاع la sortie درتها في ال billet تاعك و l'assurance de voyage وال réservation وال formulaire و titre de congé، درتهم كاع même date. و première demande تاعي، ما عنديش فيزا من قبل، وكان يقولوا لي راهي صعيبه، بصح الحمد لله هديت بفضل ربي سبحانه وتعالى وثم بفضل مراد. ربي يحفظك وربي يشافي لك الوالد، وان شاء الله ربي يشد لك في ولادك تاني، تصيبهم في المستقبل تاعك كيما راك نفعنا. ان شاء الله تصيب اللي ينفعك. ربي يحفظك بزاف.